Udah? Bismillahirrahmanirrahim. Nawasil qira'atana fi Sunan al-Imam At-Tirmizi rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi darin amin. Babun fi manaqibi Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma kilayhima. Wa anhu bi qala haddatsana Hasan ibnu Sabbah al-Bazzar qala haddatsana Sufyan ibnu Uyainah an Zaidata an Abdul Malik ibn Umair an Rib'i huwa ibnu Hirash an Huzaifata radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqtadu billadzaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Mani'in wa ghairu wahidin qalu haddatsana Sufyan ibn Uyainah an Abdul Malik ibn Umair nahwahu. Wa kana Sufyan ibn Uyainah yudallisu fi hadzal hadis farubbama zakarahu an Zaidata an Abdul Malik ibn Umair wa rubbama lam yadhkur fihi an Zaidah. Qala Abu Isa hadza hadisun hasanun wa fihi an ibni Mas'udin wa rawa Sufyan ats-Tsauri hadzal haditsa an Abdul Malik ibn Umair an maulan li Rib'iyyin an Huzaifata an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad ruwiya hadzal haditsu min ghairi hadzal wajhi aidan an Rib'iyyin an Huzaifata an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rawahu Salimun al-An'ami Kufiyyun an Rib'i ibn Hirash an Huzaifata an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu bi qala haddatsana Sa'id bin Yahya ibn Sa'id al-Umawi qala haddatsana Waqi'un an Salim Abil Ala al-Muradi an Amr bin Harim an Rib'i ibn Hirash an Huzaifata radhiyallahu anhu qala kunna julusan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni la adri ma baqa'i fikum faqtadu billadzaini min ba'di wa asyara ila Abi Bakr wa Umar. Wa anhu bi qala haddatsana Al-Hasan ibnu Sabbah al-Bazzar qala haddatsana Muhammad ibnu Katsir al-Abdi an al-Auza'i an Qatadata an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr wa Umar hadzani sayyida kuhuli ahli al-jannah minal awwalina wal akhirin illa an-nabiyyina wal mursalin. قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الوالد بن محمد الموقري عن الزهري عن علي بن حسين عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع أبو بكر وعمر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذان سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين إلا النبيين والمرسلين يا علي لا تخبرهما. قال هذا حديث غريب من هذا الوجه والوالد بن محمد الموقري يضاعف في الحديث ولم يسمع علي بن حسين من علي بن أبي طالب وقد روي هذا الحديث عن علي من غير هذا الوجه وفي الباب عن أنس وابن عباس. وعنه بي قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا سفيان ابن عيينة قال ذكر داود عن الشعبي عن الحارث عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين ما خلا النبيين والمرسلين لا تخبرهما يا علي. وعنه به قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عقبة ابن خالد قال حدثنا شعبة عن الجريري عن أبي النضرة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال أبو بكر ألست أحق الناس بها ألست أول من أسلم ألست صاحب كذا ألست صاحب كذا. قال أبو عيسى هذا حديث غريب. وروى بعضهم عن شعبة عن الجريري عن أبي النضرة قال أبو بكر وهذا أصح. حدثنا بذلك محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة عن الجريري
عن أبي النضرة قال قال أبو بكر فذكر نحوه بمعناه ولم يذكر فيه عن أبي سعيد وهذا أصح. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الحكم ابن عطية عن ثابت عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج على أصحابه من المهاجرين والأنصار وهم جلوس فيهم أبو بكر وعمر فلا يرفع إليه أحد منهم بصره إلا أبو بكر وعمر فإنهما كانا ينظران إليه وينظر إليهما ويتبسمان إليه ويتبسم إليهما. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث الحكم ابن عطية وقد تكلم بعضهم في الحكم ابن عطية. وعنه به قال حدثنا عمر ابن إسماعيل ابن مجالد ابن سعيد قال حدثنا سعيد بن مسلمة عن إسماعيل ابن أمية النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم ودخل المسجد وأبو بكر وعمر أحدهما عن يمينه والآخر عن شماله وهو آخذ بأيديهما وقال هكذا نبعث يوم القيامة. ما شاء الله. وسعيد ابن مسلمة ليس عنده بالقوي وقد روي هذا الحديث أيضا من غير هذا الوجه النافع عن ابن عمر. قال أبو عيسى هذا حديث غريب. وعنه به قال حدثنا يوسف ابن موسى القطان البغدادي قال حدثنا مالك ابن إسماعيل المنصور ابن أبي الأسود قال حدثني كثير أبو إسماعيل عن جميع ابن عمير التيمي عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر أنت صاحبي على الحوض وصاحبي في الغار. قال هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد العزيز ابن المطلب عن أبيه عن جده عبد الله ابن الحنطب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى أبا بكر وعمر فقال هذان السمع والبصر. قال وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وهذا حديث مرسل وعبد الله بن حنطب لم يدرك النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا أبو موسى إسحاق ابن موسى الأنصاري قال حدثنا معن هو ابن عيسى قال حدثنا مالك ابن أنس عن هشام ابن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مروا أبا بكر فيصلي بالناس. فقالت عائشة يا رسول الله إن أبا بكر إذا قام مقام لم يسمع الناس من البكاء فأمر عمر فليصلي بالناس. فقال مروا أبا بكر فيصلي بالناس. قالت عائشة فقلت لحفصة قولي له إن أبا بكر إذا قام مقامك لم يسمع الناس من البكاء فأمر عمر فليصلي بالناس. ففعلت حفصة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كنا لأنتن صواحب يوسف مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت حفصة لعائشة ما كنت لأصيب منك خيرا. قال أبو عيسى هذا حديث صحيح. وفي الباب عن عبد الله بن مسعود وأبي موسى وابن عباس وسالم بن عبيد وعبد الله بن زمعة. وعنه به قال حدثنا النصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا أحمد بن بشير عن عيسى بن ميمون الأنصاري عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره. قال أبو عيسى هذا حديث غريب. وعنه به قال حدثنا إسماعيل بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أنفق زوجين في سبيل الله نودي في الجنة يا عبد الله
هذا خير فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. فقال أبو بكر بأبي أنت وأمي ما على من دعي من هذه الأبواب من ضرورة فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال نعم وأرجو أن تكون منهم. قال هذا حديث حسن صحيح. وعنه بي قال حدثنا هارون ابن عبد الله البزاز البغدادي قال حدثنا الفضل ابن دكين قال حدثنا هشام ابن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر ابن الخطاب رضي الله عنه يقول أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق فوافق ذلك عندي مالا فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما. قال فجئت بنصف مالي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلي قلت مثله وأتى أبو بكر بكل ما عنده فقال يا أبا بكر ما أبقيت لأهلي قال أبقيت لهم الله ورسوله قلت والله لا أسبقه إلى شيء أبدا. قال هذا حديث حسن صحيح. باب وعنه بي قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم ابن سعد قال حدثنا أبي عن أبيه قال أخبرني محمد بن جبير ابن مطعم عن أبيه جبير ابن مطعم رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتته امرأة فكلمته في شيء وأمرها بأمر فقالت أرأيت يا رسول الله إن لم أجدك قال فإن لم تجديني فأتي أبا بكر. قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه. وعنه بي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت أبا سلمة عن ابن عبد الرحمن أنه يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين رجل راكب بقرة إذ قالت لم أخلق لهذا إنما خلقت للحرث فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم آمنت بذلك أنا وأبو بكر وعمر. قال أبو سلمة وما هما في القوم يومئذ والله أعلم. وعنه بي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد نحوه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه بي قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا إبراهيم بن مختار عن إسحاق بن راشد عن زهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بسد الأبواب إلا باب أبي بكر. هذا حديث غريب من هذا الوجه. وفي الباب عن أبي سعيد. وعنه بي قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا إسحاق ابن يحيى ابن طلحة عن عمه إسحاق ابن طلحة عن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر رضي الله عنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أنت عتيق الله من النار فيومئذ سمي عتيقا. هذا حديث غريب. وروى بعضهم هذا الحديث عن معن وقال عن موسى ابن طلحة عن عائشة. وعنه بي قال حدثنا أبو سعيد الأشاج قال حدثنا تليد ابن سليمان عن أبي جحاف عن أبي جحاف عن عطية عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من نبي إلا له وزيران من أهل السماء ووزيران من أهل الأرض فأما وزيراي من أهل السماء فجبريل وميكائيل
Wa amma waziraya min ahli al-ard fa Abu Bakr wa Umar. Hadza hadisun hasan. Hadza hadisun hasanun gharib. Wa Abul Jahhaf ismuhu Daud ibnu Abi Auf. Wa yurwa an Sufyan ats-Tsauri haddatsana Abu Jahhaf wa kana mardiyan. Wa Talid ibnu Sulaiman yukna Aba Idris wa huwa Syi'i. شيعي Nah. شيعي ويروي Hmm. في فضائل الشيخين. Oh, لذلك هو نبه. Masya Allah. Babun fi manaqibi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar wa Muhammad ibn Rafi' qala haddatsana Abu Amir al-Aqadi qala haddatsana Kharijatu ibnu Abdullah al-Ansari an Nafi'in an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma a'izzal islama bi ahabbi hazaini ar-rajulain ilaik bi Abi Jahlin aw bi Umar ibn al-Khattab qala fakana ahabbuhuma ilaihi Umar qala Abu Isa hadza hadisun hasanun sahih hadza hadisun hasanun sahihun gharibun min hadits Ibni Umar. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abu Amir al-Aqadi qala haddatsana Kharijatu ibnu Abdullah wal Ansari an-Nafi'in an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi wa qala Ibnu Umar ma nazala bin nasi amrun qad faqalu fihi wa qala fihi Umar أو قال ابن الخطاب فيه شك خارجة إلا نزل فيه القرآن على نحو ما قال عمر قال أبو عيسى وفي الباب عن الفضل ابن عباس وأبي ذر وأبي هريرة وهذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وخارجة ابن عبد الله الأنصاري هو ابن سليمان ابن زيد ابن ثابت وهو ثقة. Wa anhu bi qala haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Yunus ibnu Bukair an Nadr Abi Umar an Ikrimata an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma a'izzal islama bi Abi Jahl ibni Hisham aw bi Umar qala fa asbaha faghada Umaru ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa aslam qala Abu Isa hadza haditsun gharibun min hadzal wajhi وقد تكلم بعضهم في النضر أبي عمر وهو يروي مناكير من قبل حفظه. وعنه به قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الله بن داود الواسطي أبو محمد قال حدثنا عبد الرحمن بن أخي محمد بن المنكدر عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال عمر لأبي بكر radhiyallahu anhuma ya khairan nas ba'da Rasulillah faqala Abu Bakrin ama innaka in qulta dzak falaqad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma tala'atis syamsu ala rajulin khairin min Umar qala Abu Isa hadza haditsun gharibun la na'rifu illa min hadzal wajhi wa laysa isnaduhu bidzaka wa fil bab an Abi Darda. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Muthanna qala haddatsana Abdullah ibn Daud an Hamad ibn Zaid an Ayyuba an Muhammad ibn Sirin qala ma adhunnu rajulan yantaqisu Aba Bakrin wa Umara yuhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala hadza haditsun hasanun gharib. Wa anhu bi qala haddatsana Salamatu ibn Shabib qala haddatsana al-Muqri an Haywah ibn Shuraih an Bakr ibn Amrin an Mishrah ibni Ha'an an Uqbah ibni Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law kana ba'di nabiyyun la kana Umar bin Khattab qala hadza haditsun hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadithi Mishrah ibni Ha'an. Wa anhu bi qala haddatsana Qutaibatu qala haddatsana Laits an Uqail an Zuhri an Hamzata ibni Abdullah ibni Umar an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ra'aitu ka'anni utitu biqadahin min laban fasharibtu minhu Umar fa'ataitu fadli Umar ibn al-Khattab. Qalu fama awwalathu ya Rasulullah. Qalu fama awwaltahu ya Rasulullah. Qala al-'ilm. Qal hadha hadithun hasanun sahihun gharib. Wa anhu bi qala haddatsana Ali bin Hujr qala haddatsana Ismail ibn Ja'far an Humaidin an Anasin radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala dakhaltu jannata fa idza ana biqasrin min dhahab fa qultu liman hadha al-qasru qalu li shabbin min Quraisy fa dharantu anni ana huwa fa qultu wa man huwa fa qalu Umar ibn al-Khattab. Qal hadha hadithun hasanun sahih. Wa anhu bi qala haddatsana Husain ibn Hurais Abu Ammar al-Marwazi qala haddatsana Ali ibn Husain ibn Waqid qala haddatsani abi qala haddatsani Abdullah ibn Buraidah qala haddatsani Abi Buraidah qala asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fada'a Bilalan faqala ya Bilal bima sabaqtani ilal jannah ma dakhaltu jannata qattun illa sami'tu khashatak amami dakhaltu barihatal jannata fasami'tu khashataka amami fa ataitu ala qasrin murabba'in musharrafin min zahab fa qultu liman hadzal qasru faqalu lirajulin minal Arab faqultu ana Arabi liman hadzal qasru qalu lirajulin min Quraisy faqultu ana Quraisy liman hadzal qasru qalu lirajulin min ummati Muhammad qultu ana Muhammad liman hadzal qasru qalu li Umar ibn al-Khattab faqala Bilal ya Rasulullah ma azantu qattu illa sallaitu rak'ataini wa ma asabani hadathun qattu illa tawaddatu indaha wa ra'aitu anna lillahi alayya rak'atain faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihima. Qala Abu Isa wa fil bab an Jabir wa Mu'azin wa Anas wa Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ra'aitu fil jannah qasran min dhahabin faqultu liman hadha faqila li Umar ibn al-Khattab. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun gharibun wa ma'na hadha al-hadith anni dakhaltu al-barihata al-jannata ya'ni ra'aitu fil manam ka'anni dakhaltu al-jannah. Hakadha ruwiya fi ba'd al-hadith wa yurwa 'an Ibn Abbas annahu qala ru'yal anbiya wahyun. Wa anhu bi qala haddatsana al-Husain ibn Hurais qala haddatsana Ali ibn Husain ibn Waqid qala haddatsani abi qala haddatsani abi qala haddatsani Abdullah ibn Buraidah qala sami'tu Buraidah yaqul kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di maghazihi falamma sarafa ja'at jariyatun sauda faqalat ya Rasulullah inni kuntu nadhartu in raddakallahu salima an adriba baina yadayka biduf wa ataghanna faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in kunti nadharti fadribi wa illa fala faja'alat tadribu fadakhala Abu Bakr wa hiya tadribu thumma dakhala Ali wa hiya tadribu thumma dakhala Uthman wa hiya tadribu thumma dakhala Umar fa alqatid duf tahtastiha sawa thumma qa'adat alayhi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syaitana la yakhafu minka ya Umar inni kuntu jalisan wa hiya tadribu fadakhala Abu Bakr wa hiya tadrib thumma dakhala Ali wa hiya tadrib thumma dakhala Uthman wa hiya tadrib falamma dakhalta anta ya Umar alqatid duf. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun gharibun min hadithi Buraidah wa fil bab an Umar wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Aisyah. Wa anhu bi qala haddatsana al-Hasan ibn Sabbah qala haddatsana al-Bazzar
قال وعنه به قال حدثنا الحسن بن صباح البزار قال حدثنا زيد بن حباب أن خارجة ابن عبد الله ابن سليمان ابن زيد ابن ثابت قال أخبرنا يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا فسمعنا لغطا وصوت صبيان فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا حبشية تزفن وصبيان حولها فقال يا عائشة تعالي فانظري فجئت فوضعت لحيي على منكب رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعلت أنظر إليها جعلت أنظر لماذا؟ انظروا صح؟ فجعلت أنظر إليها ما بين المنكب إلى رأسه فقال لي أما شبعت قالت فجعلت أقول لا لأنظر منزلتي عنده إذ طلع عمر قال فارفض الناس عنها قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأنظر إلى شياطين الإنس والجن قد فروا من عمر قالت فرجعت قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وعنه به قال حدثنا سلامة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ قال حدثنا عاصم بن عمر العمري عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أول من تنشق عنه الأرض ثم أبو بكر ثم عمر ثم آتي أهل البقيع فيحشرون معي ثم أنتظر أهل مكة حتى أحشر بين الحرمين قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب وعاصم ابن عمر العمري ليس بالحافظ عند أهل الحديث وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان يكون في الأمم محدث فإن يكن في أمتي أحد فعمر بن الخطاب قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح قال حدثني بعض أصحاب سفيان قال سفيان ابن عيينة محدثون يعني مفهمون وعنه به قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا عبد الله بن عبد القدوس قال حدثنا الأعمش عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة صحنا عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يطلع عليكم رجل من أهل الجنة فاطلع أبو بكر ثم قال يطلع عليكم رجل من أهل الجنة فاطلع عمر وفي الباب عن أبي موسى وجابر قال هذا حديث غريب من حديث ابن مسعود وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يرعى غنما له إذ جاء ذئب فأخذ شاة فجاء صاحبها فانتزعها منه فقال الذئب كيف تصنع بها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمنت بذلك أنا وأبو بكر وعمر قال أبو سلمة وما هما في القوم يومئذ وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم نحوه قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب في مناقب عثمان بن عفان رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سحيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ala Hira huwa wa Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman wa Talhah wa Zubair radhiyallahu anhum fataharrakatis sakhrah faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ihda innama 'alaika nabiyyun aw siddiqun aw syahidun. Qala Abu Isa wa fil bab an Uthman wa Sa'id ibn Zaid wa Ibn Abbas wa Sahl ibn Sa'din wa Anas ibn Malik wa Buraidatu al-Aslami wa hadha hadithun sahih. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Abi Arubah an Qatadata an Anas radhiyallahu anhu haddatsahum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ida Uhudan wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman farajafa bihim faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uthbut Uhud fa innama 'alaika nabiyyun wa siddiqun wa syahidan. Qala Abu Isa hadza haditsun hasanun sahih. Wa anhu bi qala haddatsana Abu Hisham Ar-Rifa'i qala haddatsana Yahya ibn Yaman an syaikhin min Bani Zuhrah anil Harith ibni Abdurrahman ibni Abi Dzubabin an Talhata ibni Ubaidillah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyyin rafiqun wa rafiqi ya'ni fil jannah Uthman. Qala Abu Isa hadza haditsun gharibun laisa isnaduhu bil qawi wa huwa munqati'. Wa anhu bi qala haddatsana Abdullah ibn Abdurrahman qala akhbarana Abdullah ibn Ja'far Ar-Raqi qala haddatsana Ubaidullah ibn Amr an Zaidin huwa ibnu Abi Unaisah an Abi Ishaqa an Abi Abdurrahman As-Sulami qala lamma husira Uthman ashrafa alaihim fawqa darihi thumma qala udzakirukum billah hal ta'lamuna anna Hira'a hinan tafadha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uthbut Hira falaysa 'alaika illa nabiyyun aw siddiqun aw syahidun. Qalu na'am. Qal udzakirukum billah hal ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi jaisil usrah man yunfiqu nafaqatan mutaqabbalatan wan nasu mujhaduna mu'siruna fajahaztu dzalikal jais. Qalu na'am. Thumma qala udzakirukum billah hal ta'lamuna anna bi'ra rumah lam yakun yashrabu minha ahadun illa bi thamanin fabta'tuha faja'altuha lil ghani wal faqir wa ibnis sabil. Qalu Allahumma na'am wa asya'u addadaha. Hadza haditsun hasanun sahihun gharibun min hadzal wajhi min hadithi Abi Abdurrahman As-Sulami an Uthman. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abu Daud qala haddatsana Sakan Ibnul Mughirah wa yukna Aba Muhammad maulan li ali Uthman qala haddatsana Walid ibnu Abi Hisham an Farqadin Abi Talhah an Abdurrahman ibni Khabbab qala syahidtu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yahuthu ala jaisil usrah faqama Uthman ibn Affan faqala ya Rasulullah alayya mi'atu ba'ir bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah. ثم حض على الجيش فقام عثمان بن عفان فقال يا رسول الله علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حض على الجيش فقام عثمان بن عفان فقال يا رسول الله لله علي 300 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. فأنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عن المنبر وهو يقول ما على العثمان ما عمل بعد هذه ما على العثمان ما عمل بعد هذه. قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه لا نعرف إلا من حديث السكن ابن المغيرة وفي الباب عن عبد الرحمن ابن سمرة. وعنه بي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الحسن ابن واقع الرملي قال حدثنا ضمرة ابن ربيعة عن عبد الله ابن شوذب عن عبد الله ابن القاسم عن كثير مولى عبد الرحمن ابن سمرة عن عبد الرحمن ابن سمرة
قال جاء عثمان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 دينار. قال الحسن بن واقع وكان في موضع آخر من كتابي في كمه حين جهز جيش عسراه فنثرها في حجره. قال عبد الرحمن فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقلبها في حجره ويقول ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم مرتين. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا الحسن ابن بشر قال حدثنا الحكم ابن عبد الملك عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال لما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيعة الرضوان كان عثمان بن عفان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهل مكة فقال فبايع الناس قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عثمان في حاجة الله وحاجة رسوله فضرب بإحدى يديه على الأخرى فكانت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم لعثمان خيرا من أيديهم لأنفسهم. قال هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن وعباس بن محمد الدوري وغير واحد المعنى واحد. قالوا حدثنا سعيد بن عامر قال عبد الله قال أخبرنا سعيد بن عامر عن يحيى ابن أبي الحجاج المنقري عن أبي مسعود الجريري عن ثمامة ابن حزن الكشيري قال شهدت الدار حين أشرف عليهم عثمان فقال ائتوني بصاحبيكم اللذين ألباكم علي. قال فجيء بهما فكأنهما جملان أو كأن ألباكم فقال ائتوني بصاحبيكم اللذين ألباكم علي. قال فجيء بهما فكأنهما جملان أو كأنهما حماران. قال فأشرف عليهم عثمان فقال أنشدكم بالله والإسلام هل تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة وليس بها ماء يستعذب غير بئر رومة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يشتري بئر رومة فيجعل دلوه مع دلاء المسلم بخير له منها في الجنة فاشتريتها من صلب مالي فأنتم اليوم تمنعوني أن أشرب منها حتى أشرب من ماء البحر. قالوا اللهم نعم. قال أنشدكم بالله والإسلام هل تعلمون أن المسجد ضاق بأهله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يشتري بقعة آل فلان فيزيدها في المسجد بخير له منها في الجنة فاشتريتها من صلب مالي فأنتم اليوم تمنعوني أن أصلي فيها ركعتين. قالوا اللهم نعم. قال أنشدكم بالله والإسلام هل تعلمون أني جهزت جيش العسرة من مالي. قالوا اللهم نعم. ثم قال أنشدكم بالله والإسلام هل تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان على سبيل مكة ومعه أبو بكر وعمر وأنا فتحرك الجبل حتى تساقطت حجارته بالحضيض. قال فرقضه برجله وقال اسكن سبيل فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. قالوا اللهم نعم. قال الله أكبر شهدوا لي ورب الكعبة أني شهيد ثلاثة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وقد روي من غير وجه عن عثمان. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي كلابة عن أبي الأشعث الصنعاني أن خطباء قامت بالشام وفيهم رجال من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام آخرهم رجل يقال له مرة ابن كعب
فقال لولا حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قمت وذكر الفتان فقربها فمر رجل مقنع في ثوب فقال هذا يومئذ على الهدى فقمت إليه فإذا هو عثمان بن عفان قال فأقبلت عليه بوجهه فقلت هذا قال نعم قال هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن ابن عمر وعبد الله بن هوالة وكعب بن عجرة وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا حجين بن المثنى قال حدثنا الليث بن سعد عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن عبد الملك ابن عامر عن النعمان بن بشير عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا عثمان إنه لعل الله يقمصك قميصا فإن أرادوك على خلعه فلا تخلعه لهم قال وفي الحديث قصة طويلة قال هذا حديث حسن غريب وعنه به قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا أبو عوانة عن عثمان بن عبد الله بن موحب أن رجلا من أهل مصر حج البيت فرأى قوما جلوسا فقال من هؤلاء قالوا قريش قال فمن هذا الشيخ قالوا ابن عمر فأتاه فقال إني سائلك عن شيء فحدثني أنشدك الله بحرمة هذا البيت أتعلم أن عثمان فر يوم أحد قال نعم قال أتعلم أنه تغيب عن بيعة الرضوان فلم يشهدها قال نعم قال أتعلم أنه تغيب يوم بدر فلم يشهد قال نعم قال الله أكبر فقال له ابن عمر رضي الله عنهما تعال أبين لك ما سألت عنه أما فراره أبين لك ما سألت عنه أما فراره يوم أحد فأشهد أن الله قد عفى عنه وغفر له وأما تغيبه يوم بدر فإنه كانت عنده أو تحته ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم لك أجر رجل شهد بدرا وسهمه وأمره أن يخلف عليها وكانت عليلة وأما تغيبه عن بيعة الرضوان فلو كان أحد أعز ببطن مكة من عثمان لبعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم مكان عثمان بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان إلى مكة وكانت بيعة الرضوان بعدما ذهب عثمان إلى مكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده اليمنى هذه يد عثمان فضرب بها على يده فقال هذه لعثمان قال له اذهب بهذا الآن معك قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا علاء بن عبد الجبار قال حدثنا الحارث بن عمير عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نقول ورسول الله صلى الله عليه وسلم حي أبو بكر وعمر وعثمان قال هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه يستغرب من حديث عبيد الله بن عمر وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن ابن عمر وعنه به قال حدثنا إبراهيم ابن سعيد الجوهري قال حدثنا شاذان الأسود ابن عامر عن سنان ابن هارون البرجمي عن قليب ابن وائل عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنة فقال يقتل فيها هذا مظلوما لعثمان قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث ابن عمر وعنه به قال حدثنا الفضل ابن أبي طالب البغدادي وغير واحد قالوا حدثنا عثمان ابن زفار قال حدثنا محمد ابن زياد عن محمد بن عجلان عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال
أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل يصلي عليه فلم يصلي عليه فقيل يا رسول الله ما رأيناك تركت الصلاة على أحد قبل هذا قال إنه كان يبغض عثمان فأبغضه الله قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه ومحمد بن زياد صاحب ميمون ابن مهران ضعيف في الحديث جدا ومحمد بن زياد صاحب أبي هريرة هو بصري ثقة ويكنى أبا الحارث ومحمد بن زياد الهاني صاحب أبي أمامة ثقة يكنى أبا سفيان شامي وعنه بي قال حدثنا أحمد بن عبده الضبي قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي عثمان النهدي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال انطلقت مع النبي صلى الله عليه وسلم فدخل حائطا للأنصار فقضى حاجته فقال لي يا أبا موسى أملك علي الباب فلا يدخلن علي أحد إلا بإذنه فجاء رجل يضرب الباب فقلت من هذا فقال أبو بكر فقلت يا رسول الله هذا أبو بكر يستأذن قال إذن له وبشره بالجنة فدخل وبشرته بالجنة وجاء رجل آخر فضرب الباب فقلت من هذا فقال عمر فقلت يا رسول الله هذا عمر يستأذن قال افتح له وبشره بالجنة ففتحت الباب ودخل وبشرته بالجنة فجاء رجل آخر فضرب الباب فقلت من هذا قال عثمان فقلت يا رسول الله هذا عثمان يستأذن قال افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن أبي عثمان النهدي وفي الباب عن جابر وابن عمر وعن أبي قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي ويحيى بن سعيد عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم قال حدثني أبو سهلة قال لعثمان يوم الدار إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عهد إلي عهدا فأنا صابر عليه قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من حديث إسماعيل بن أبي خالد باب مناقب علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن يزيد الرشقي عن مطرف بن عبد الله عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشا واستعمل عليهم علي ابن أبي طالب فمضى في السرية فأصاب جارية فأنكروا عليه فتعاقد أربعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إذا لقينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرناه بما صنع علي وكان المسلمون إذا رجعوا من السفر بدأوا برسول الله صلى الله عليه وسلم وسلموا عليه ثم انصرفوا إلى رحالهم فلما قدمت السرية سلموا على النبي صلى الله عليه وسلم فقام أحد الأربعة فقال يا رسول الله ألم تر إلى علي بن أبي طالب صنع كذا وكذا فعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام الثاني فقال مثل مقالته فعرض عنه ثم قام إليه الثالث فقال مثل مقالته فعرض عنه ثم قام الرابع فقال مثل ما قالوا فأقبل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم والغضب يعرف في وجهه فقال ما تريدون من علي ما تريدون من علي ما تريدون من علي إن عليا مني وأنا منه وهي ولي كل مؤمنين بعدي قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث جعفر بن سليمان وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سلمة ابن كهيل قال سمعت أبا الطفيل أنه يحدث عن أبي سريحة أو زيد بن أرقام شك شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما كنت مولاه فعلي مولاه قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب
وقد روى شعبة هذا الحديث عن ميمون أبي عبد الله عن زيد بن أرقام عن النبي صلى الله عليه وسلم وأبو سريحة هو حذيفة بن أسيد الغفاري صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وعن أبي قال حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا أبو عتاب سهل بن حماد قال حدثنا المختار بن نافع قال حدثنا أبو حيان التيمي عن أبيه عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله أبا بكر زوجني ابنته وحملني إلى دار الحجرة وأعتق بلالا من ماله رحم الله عمر يقول الحق وإن كان مرا تركه الحق وما له صديق رحم الله عثمان تستحيه الملائكة رحم الله علي اللهم أدر الحق معه حيث دار قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه والمختار ابن نافع شيخ بصري كثير الغرائب وأبو حيان التيمي اسمه يحيى ابن سعيد ابن حيان التيمي كوفي وهو ثقة وعنه بي قال حدثنا سفيان ابن وكيع قال حدثني أبي عن شريك عن منصور عن ربيعي ابن حراش قال حدثنا علي بن أبي طالب بالرحبة قال لما كان يوم الحديبية خرج إلينا ناس من المشركين فيهم سهيل ابن عمرو وأناس من رؤساء المشركين فقالوا يا رسول الله خرج إليك ناس من أبنائنا وإخواننا وأرقائنا وليس معهم فقه في الدين وإنما خرجوا فرارا من أموالنا وضياعنا فرددهم إلينا فإن لم يكن لهم فقه في الدين سنفقههم فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر قريش لا تنتهن أو ليبعثن الله عليكم من يضرب رقابكم بالسيف على الدين قد امتحن الله قلبه على الإيمان قالوا من هو يا رسول الله فقال له أبو بكر من هو يا رسول الله وقال عمر من هو يا رسول الله قال هو خاصف النعل وكان أعطى عليا نعله يخصفها ثم التفت إلينا علي فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من حديث ربعي عن علي قال وسعت الجارود يقول سمعت وكيعا يقول لم يكذب ربعي ابن حراش في الإسلام كذبة وأخبرني محمد بن إسماعيل عن عبد الله بن أبي أسود قال سمعت عبد الرحمن ابن مهدي يقول منصور ابن مؤتمن أثبت أهل الكوفة باب وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن إسرائيل وحدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي بن أبي طالب أنت مني وأنا منك وفي الحديث قصة قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان عن أبي هارون العبدي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال إنا كنا لنعرف المنافقين نحن معشر الأنصار ببغضهم علي ابن أبي طالب قال هذا حديث غريب إنما نعرف من حديث أبي هارون وقد تكلم شعبة في أبي هارون وقد روي هذا عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد وعنه به قال حدثنا واصل ابن عبد الأعلى قال حدثنا محمد ابن فضيل عن عبد الله بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عبد الرحمن أبي النضر عن المساوري الحميري عن أمه قالت دخلت على أم سلمة فسمعتها تقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحب عليا منافق ولا يغضبه مؤمن ولا يبغضه مؤمن
قال وفي الباب عن علي وهذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وعبد الله بن عبد الرحمن هو أبو نصر الوراق وروى عنه سفيان الثوري وعنه به قال حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري ابن بنت سدي قال حدثنا شريك عن أبي ربيعة عن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله أمرني بحب أربعة وأخبرني أنه يحبهم قيل يا رسول الله سميهم لنا قال علي منهم يقول ذلك ثلاثة وأبو ذر والمقداد وسلمان أمرني بحبهم وأخبرني أنه يحبهم قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث الشريك وعنه به قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن حبشي ابن جنادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي مني وأنا من علي ولا يؤدي عني إلا أنا أو علي قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب صحيح وعنه به قال حدثنا يوسف ابن موسى القطان البغدادي قال حدثنا علي بن قادم قال حدثنا علي بن صالح ابن حي عن حكيم ابن جبير عن جميع ابن عمير التيمي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصحابه فجاء علي تدمع عيناه فقال يا رسول الله آخيت بين أصحابك ولم تؤاخي بيني وبين أحد فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت أخي في الدنيا والآخرة قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب وفي الباب عن زيد بن أبي أوفى وعنه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا عبيد الله ابن موسى عن عيسى ابن عمر عن السدي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان عند النبي صلى الله عليه وسلم طير فقال اللهم ائتني بأحب خلقك إليك يأكل معي هذا الطير فجاء علي فأكل معه قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث سدي إلا من هذا الوجه وقد روي من غير وجه عن أنس وعيسى ابن عمر هو كوفي وسدي اسمه إسماعيل ابن عبد الرحمن وقد أدرك أنس بن مالك ورأى الحسين ابن علي وثقه شعبة وسفيان الثوري وزائدة ووثقه يحيى ابن سعيد القطان وعنه به قال حدثنا خلاد بن أسلم البغدادي قال حدثنا النضر بن شمين قال أخبرنا عوف عن عبد الله بن عمرو بن حند عن عبد الله بن عمرو بن حند الجملي قال علي رضي الله عنه كنت إذا سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطاني وإذا سكت ابتدأني قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وعنه به قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا محمد بن عمر ابن الرومي قال حدثنا شريك عن سلمة ابن كهيل عن سويد ابن غفلة عن السنابحي عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا دار حكمة وعلي بابها قال هذا حديث غريب منكر وروى بعضهم هذا الحديث عن شريك ولم يذكروا فيه عن السنابحي ولا نعرف هذا الحديث عن واحد من الثقات عن شريك وفي الباب عن ابن عباس وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل عن بكير بن مسمار عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه قال أمر معاوية ابن أبي سفيان سعدا فقال ما يمنعك أن تسب أبا تراب قال أما ما ذكرت ثلاثا قالهن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلن أسبه لأن تكون لي واحدة منهن أحب إلي من حمر النعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لعلي وخالفه في بعض مغازيه فقال له علي يا رسول الله تخلفني مع النساء والصبيان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون بن موسى إلا أنه لا نبوة بعدي
وسمعته يقول يوم خيبر لأعطين راية رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال فتطاولنا لها فقال ادعوا لي عليا فأتاه وبه رمد فبصق في عينه فدفع الراية إليه ففتح الله عليه وأنزلت هذه الآية قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم. الآية دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا وفاطمة وحسنا وحسينا فقال اللهم هؤلاء أهلي. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا الأحوص ابن جواب أبو الجواب عن يونس ابن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم جيشين وأمر على أهلهما علي ابن أبي طالب وعلى الآخر خالد بن الوليد وقال إذا كان القتال فعلي. قال فافتتح علي حصنا فأخذ منه جارية فكتب معي خالد كتابا إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمشي به. قال يشي به فكتب معي خالد كتابا إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشي به. قال فقدمت على النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ الكتاب فتغير لونه ثم قال ما ترى في رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال قلت أعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله وإنما أنا رسول فسكت. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا علي بن منذر الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأجلح عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا يوم الطائف فانتجاه فقال الناس لقد طال نجواه مع ابن أمه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما انتجيته ولكن الله انتجاه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث الأجلح وقد رواه غير بن فضيل أيضا عن الأعلش. ومعنى قوله ولكن الله انتجاه يقول الله أمرني أن أنتجي معه. يقول أيوة. الله أمرني أن أنتجي معه. وعنه به قال حدثنا علي بن منذر قال حدثنا محمد بن فضيل عن سالم بن أبي حفصة عن عطية عن أبي سعيد قال رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي يا علي لا يحل لأحد أن يجنب في هذا المسجد غيري وغيره. قال علي بن منذر قلت لدرار بن صراد ما معنى هذا الحديث؟ قال لا يحل لأحد يستطرقه جنبا غيري وغيره. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وقد سمع مني محمد ابن إسماعيل هذا الحديث واستغربه. وعنه به قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا علي بن عابس عن مسلم المولائي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين وصلى علي يوم الثلاثاء. قال أبو عيسى وفي الباب عن علي وهذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث مسلم الأعور ومسلم الأعور ليس عندهم بذلك القوي. وقد روي هذا عن مسلم عن حبة عن علي نحو هذا. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي
أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وفي الباب عن سعد وزيد ابن أرقم وأبي هريرة وأم سلمة. وعنه به قال حدثنا القاسم ابن دينار الكوفي قال حدثنا أبو نعيم عن عبد السلام ابن حرب عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. قال هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم. ويستغرب هذا الحديث من حديث يحيى بن سعيد الأنصاري. وعنه به قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا إبراهيم بن مختار عن شعبة عن أبي بلج عن عمرو بن ميمون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بسد الأبواب إلا باب علي. قال هذا حديث غريب لا نعرفه عن شعبة بهذا الإسناد إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا علي بن جعفر ابن محمد ابن علي قال أخبرني أخي موسى ابن جعفر ابن محمد عن أبيه جعفر ابن محمد عن أبيه محمد ابن علي عن أبيه علي بن الحسين عن أبيه عن جده علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين رضي الله عنهما فقال من أحبني وأحب هذين وآباهما وأمهما كان معي في درجتي يوم القيامة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث جعفر ابن محمد إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا إبراهيم بن المختار عن شعبة عن أبي بلج عن عمرو بن ميمون عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أول من صلى علي. قال هذا حديث غريب من هذا الوجه لا نعرفه من حديث شعبة عن أبي بلج إلا من حديث محمد بن حميد. وأبو بلج اسمه يحيى ابن أبي سليم. وقد اختلف أهل العلم في هذا فقال بعضهم أول من أسلم أبو بكر الصديق وقال بعضهم أول من أسلم علي وقال بعض أهل العلم أول من أسلم من الرجال أبو بكر وأسلم علي وهو غلام ابن 80 سنين وأول من أسلم من النساء خديجة. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال ومحمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار قال سمعت زيد ابن أرقام أنه يقول أول من أسلم علي. قال عمرو بن مرة فذكرت ذلك لإبراهيم النخعي فأنكره وقال أول من أسلم أبو بكر الصديق. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وأبو حمزة اسمه طلحة ابن زيد. وعنه به قال حدثنا عيسى ابن عثمان ابن أخي يحيى ابن عيسى قال حدثنا أبو عيسى الرملي عن الأعمش يزيد مش كده؟ يزيد طلحة بن يزيد اسمه أبو حمزة اسمه طلحة هنا زيد يزيد. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وأبو حمزة اسمه طلحة ابن يزيد. وعنه به قال حدثنا عيسى ابن عثمان ابن أخي يحيى ابن عيسى قال حدثنا أبو عيسى الرملي عن الأعمش عن عدي ابن ثابت عن زير بن حبيش عن علي رضي الله عنه قال لقد عهد إلي النبي الأمي صلى الله عليه وسلم أنه لا يحبك إلا مؤمن ولا يغضبك إلا منافق يبغضك لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. قال عدي بن ثابت
أنا من القرن الذي دعا لهم النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار ويعقوب ابن إبراهيم وغير واحد قالوا أخبرنا أبو عاصم عن أبي الجراح قال حدثني جابر ابن صبح قال حدثتني أم شراحل قالت حدثتني أم عطية رضي الله عنها قالت بعث النبي صلى الله عليه وسلم جيشا فيهم علي قالت فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم وهو رافع يديه يقول اللهم لا تمتني حتى تريني عليا. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب إنما نعرفه من هذا الوجه. باب مناقب طلحة ابن عبيد الله رضي الله عنه. وعنه قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا يونس ابن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد عن ابن عبد الله ابن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله ابن الزبير عن الزبير رضي الله عنهما قال كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان فنحض إلى صخرة فلم يستطع فأقعد تحته طلحة فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا صالح ابن موسى الطلحي من ولد طلحة ابن عبيد الله عن الصلت ابن دينار عن أبي النضرة قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة ابن عبيد الله. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث صلت. وقد تكلم بعض أهل العلم في صلت ابن دينار وفي صالح ابن موسى من قبل حفظهما. وعنه به قال حدثنا عبد القدوس ابن محمد العطار البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم عن إسحاق ابن يحيى ابن طلحة عن عمه موسى ابن طلحة قال دخلت على معاوية رضي الله عنه فقال ألا أبشرك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طلحة ممن قضى نحبه. قال هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث معاوية إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو عبد الرحمن ابن منصور العنزي عن عقبة ابن علقمة اليشكري قال سمعت علي ابن أبي طالب رضي الله عنه قال سمعت أذني من في رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول طلحة والزبير جاريا في الجنة. قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا أبو قريب محمد بن علاء قال حدثنا يونس ابن بكير قال حدثنا طلحة ابن يحيى عن موسى وعيسى ابني طلحة عن أبيهما طلحة رضي الله عنه أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لأعرابي جاهل سله عمن قضى نحبه من هو وكانوا لا يجترئون على مسألته يوقرونه ويهابونه فسأله الأعرابي فأعرض عنه ثم سأله فأعرض عنه ثم سأله فأعرض عنه ثم إني اطلعت من باب المسجد وعلي ثياب خضر فلما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أين السائل عمن قضى نحبه قال الأعرابي أنا يا رسول الله قال هذا ممن قضى نحبه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي قريب عن يونس ابن بكير وقد رواه غير واحد من كبار أهل الحديث عن أبي قريب بهذا الحديث.
وسمعت محمد بن إسماعيل يحدث بهذا عن أبي قريب ووضعه في كتاب الفوائد. غريب كتاب هذا. هم؟ غريب كتاب الفوائد هذا. للبخاري؟ لماذا معنى؟ لا أدري. هو قال كتاب الفوائد يعني كأنه كتاب مستقل. لأن الصحيح اللي يوجد فيه كتاب الفوائد. لكن يعني لا أسمع لهذا الكتاب ذكر يعني. وما هي كأنها فوائد يعني كأنها فرائض فرودات يعني. هنا انتهيت؟ طيب خلاص. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.